السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي مشتركي قناة زوم مغربية. فكيف ما شفتوا في البداية داك الفيديو القصير ديال الطائرة المغربية الكنادير اللي كتزود بالمياه من السد الوحدة، والحمد لله هاد الطائرات اللي قايمة بالخدمة ديالها البارحة سيطرات على الحرائق اللي كاينة في الشمال، والحمد لله الحمد لله والشكر لله أننا شفنا النتائج. لكن هادشي كامل حاولوا يعني اعداء المغرب اللي هما كرغوليستان حاولوا انهم يفبركوا مجموعه من الاخبار. فكيف ما كتشوفوا في الصوره الخبر الاصلي اللي هو على اليسار، بينما الاشاعه اللي هي على اليمين واللي هي الخبر المفبرك. فعده مواقع جزائريه نشرت خبر غرق طائره الكنادير CE 415 في إحدى سدود شمال المملكة عشية أمس، ونسبت هذه المواقع خبرها لمجلة مينا ديفانس. وبعد التحريات والبحث في الخبر والمصادر ديالو كيف ما كتشوفوا في الصورة، وجدنا أن الخبر والصورة المرفقة نشرت بتاريخ 3 أغسطس 2020 على موقع مينا ديفانس للحديث عن عطب بسيط أصاب طائرة الكندير 415 على مستوى سد أسمير بين مدينتي الفنيدق وتطوان أثناء عملية تجريف الماء قصد ملء خزانية. فالمغرب يوم على يوم كيبين النجاحات ديالو، لكن هاد الكراغيله راه كنشوفوهم يعني من البارحه ولا من ديال هاد الحرائق، وهما كيديروا بروفايلات كيحاولوا ينسبوا فيها على انهم مغاربه وعلى انهم مستائين من العمليات ديال اخماد الحرائق. فكنقول لاي واحد كيشكك في يعني الرجالات ديال المغرب، وشفنا الحمد لله يعني كل شيء كان قايم بالعمل ديالو، حتى شي حد ما قصر. يعني رجال الاطفاء رجال الدرك الملكي اللي داروا اكثر من جهدهم قبل الهز ديال الاطفال، والحمد لله يعني ما كانتش خسائر بشريه، كانت خسائر ماديه، وهذا الشيء حنا قابلين به، وحيت هذا قدر الله وما شاء فعل. لكن حنا ماشي بحال الجيران، حنا ما غاديش نسبوا هادشي للناس، ما غاديش نسبوه في الناس، ما غاديش نقولوا باللي الناس شعلوا فينا العافيه، فهذا قدر الله. والحمد لله يعني المغربيين على انه يعني كيكبر في بحال هاد الكوارث الطبيعيه اللي كنحمد الله ونشكروا عليها. فالحمد لله يعني تم اخماد الحرائق، وكنشوفوا يعني نتائج مبهره ومبهره جدا، والحمد لله على كل حال. ودائما يعني لما لقينا الاخوان باش ندعموا حنا كمغاربه، ندعموا هاد الناس هادو بالدعاء، واننا ما نصاعوش هاد الذباب هذا ونمشيو يعني نمشيوش معاهم في الخط، باعتبارهم 10 في عقيل، باعتبارهم ناس ما كيخدموش بلادهم، باعتبارهم ناس كسالى، عاطينا غير الناس بحالهم بحال الكابرانات اللي حاكمينهم. الله يعطيه الصحه امير دي زيد اللي كتب في الصفحه ديال الفيسبوك ديالو: الحمد لله تمت السيطره على جميع الحرائق في المغرب الشقيق من دون اي خسائر بشريه. طائرة كنادير لعبت دورا هاما في المحافظه على ارواح البشر وليس البلاء، مثل ما حدث في بلادنا السنه الماضيه حيث فقدنا مئات الارواح. هاو علاش تغيضنا بلادنا. السؤال المطروح: ما هو الشيء الذي يمنع العصابه من شراء طائرات كنادير؟ الشيء اللي كيمنعهم انهم ما سوقهمش فيكم، ما مسوقينش الشعب الجزائري الحر، فهما يعني دائما كيحاولوا يدوروا الاسطوانه المشروخه ديالهم للمغرب. فعاش شعارنا: الله الوطن الملك، عاش الملك. ان شاء الله غنبقاو غادي نقدموا نزدهروا، والكلاب نورانا كتنبح. شكرا لكم والى اللقاء. ما تنسوش تدعمونا بالاعجابات والاشتراك والتعاليق في هذا الموضوع. وبابا فيما يبان لي شي كرغولي ولا شي ذبابه كتزنزن راه كنمعس باباها كنبلوكيها، وفيما كيبان لي يعني شي مغربي دائما كيتفاعل في الباج راه كنعطيه مشرف على التعاليق باش هو يبغى ليا البنان، الدبان ماشي البنان. بارك الله عليكم والى اللقاء. أصدقاء الأوفياء، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب بالفيديو ضدا في ذباب الفراقشية.